واي درجة ليلة القدر خان رب سبحانه وتعالى يروي الرادبة أهدو خيسد الدبسيت جرتي الرادبة قد جبيس اللي الرادبة إنه ما صورة قلت حد اللي خيسب أكسمك علميني سا حديث صحيح حديث هو بخاري مسلم هم مطولات الإيرا خيسد جباه من الليل سنرى من قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه رواه مسلم كجوس مجرى نمني هلقى ليلة القدر سن أبد ربي سرت حسابتا حالته تراويح في ساته ليلي في ساته أبته ربي سبحانه وتعالى ذنبي إساس إسافي إساء سفرت رجيك قرار من يركتاي تقوهاي إني لما فارق سوران بوتون التنبوت كل يوم إنا أنزلنا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا كما ليلة القدر خير من 1000 شهر تنزل الملائكة جي سورة إيرا إبراهاسا وان حركان سنكيزة القرآن اللي سخيسة قلتي بوفا رب القرآن اللي حلقان نرتي درجاك والكن ليلة القدر سنكيسة بوسنية جيتي halkan barkeeffama halkan tirfeeffama halkan caalchifama halkan ajaa'iba jedhee tokkohan gama biraatiin ibaadaa nati isa keessa qarraaqqa yookaan soomanni ati isa keessa soomanni salaanni ati isa keessa salaatte qaraatiin isa keessa qaraate hadhaan ati isa keessa hadhatte khayrun min 1000 shahr siita hootu waltee keessa jiraayi ولمن باتي خمة كنتن وقاني في قرتي حساب قدر آماتا سديتن سدي يجو آن قرتي لفحاين يجرني صلاني تقجانا تلقن سنكيس آبتي أكنا ما آماتا سديتن سدي آبتي تسواب مثال سيساب توب صدقانا تلقن سنكيس صدقاتي أكنا ما قرتي آمات سديتن سدي صدقاتي تسي حساب أسكاري أتي هلكن سنكيسا إسا ذكرت يوخا وخلت أكنا موقع سديتني سدي خلت تأسي حسابا سيف الكفما هذه قراتين أتي قراتيس أكنا مواني هون دينو خيرين أتي هلكن سنكيسا دوبا هلكن سنو إسا راحاميت إسا تقما يوخجل متحد وكان ليلة القدر يخد بكتين الرأي إيقلمين نتلوم مغرب الرأي إيقلمين حتى مطلع الفجر حام قرتي فجرين أزانا سبي أسبي وهدت نما جراجا ملي كل اللين قبوا أي جربيتين قرتي قبوا كبجا لكن سنيت جت قبوا مرتي سنة أجت قرتي لكن سنيت قلتي فمتوقع والدور فمتوقع أكسو جت قرتي قبوا يجي سنيفور كن سنكيسة قرتي أكال أبني يا ربي خير جنّي وان سلا بربان ربي رافعتون دير كما هم دخين يرجعوا حاجة جبال سنجا حاجة جبال دا لما الجبال إن شاء الله لكن سنكون ما